بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى قول الحق سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. الحق سبحانه وتعالى يرد على من قال: ما أصابك إن إذا أصابتك حسنة تسؤهم، وإن أصابتك سيئة فعلها، فرد الله عليهم أن كل ما يصيبنا إنما هو لصالحنا نحن، ولذلك قال لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا علينا، ولنا تفيد الملكية والنفعية، إما أدبا وإما تكفيرا عن ذنوب وإما ليا إلى الحق بعد زيغ الباطل، كل ذلك لصالحنا. وبعد ذلك قال لهم: تربصوا أي تمهلوا وانتظروا وترقبوا إلى نهايتنا وإلى نهايتكم. أما نهايتكم فاستدامة عذاب في الدنيا وفي الآخرة، فأسباب العذاب مجتمعة لكم في الدنيا وأسباب الخير ممتنعة عنكم في الآخرة. يبقى إذا تربصنا لكم أنكم يصيبكم السوء، وتربصكم أن يصيبنا الخير، إذا فالمقارنة في صالحنا. بعد أن بين الله ذلك يطرأ على الذهن سؤال: هؤلاء الأقوام ألا يصدر منهم فعل خير؟ إذا صدر منهم فعل خير والخير دائم مجزي عند الله، يبقى ماذا يكون موقفهم؟ فأراد الحق سبحانه وتعالى أن يعطي قضية الخيانة العظمى وهي الكفر بالله إحباط كل عمل ولو رأوا فيه خيرا، وإن كان الحق يعوضهم عن أعمال الخير في دنياهم خيرا في دنياهم. فيقول الحق: قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. إذا فشرط التقبل لأي عمل خيري إنما يكون بعد الإيمان بالإله الذي يجازي على الخير. أما أن تعمل وليس في بالك الله فخذ أجرك ممن كنت تعمل وهو في بالك. ولذلك قلنا أن الله ضرب مثل أعمال الذين كفروا كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجدوا شيئا، ويضرب مثلا آخر أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. لكن من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها لا نصيب. هذه المعنى اللي بعض العلماء يأخذ في قوله سبحانه: من يعمل خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أفي الآخرة أم في الدنيا عامة؟ تبقى يراه إزاي؟ إن كان يعمل للدنيا يبقى يفعل في الدنيا. ولذلك الذين يحسنون اتخاذ الأسباب المخلوقة لله بمنح الربوبية ينجحون في حياتهم. فالذين يحرثون الأرض ويبذلون ويزرعون ويعرفون مثلا الثمار تنبت ازاي، والذين يصنعون والذين يؤتيهم الله جزاء عملهم ولا يبخسهم شيئا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. دي تبقى في خاصة بالآخرة. فنقول اعملوا ما شئتم من عمل البر فلن يجزيكم ذلك شيئا لأنكم خنتم في القمة. والخيانة في القمة الإيمانية تخلط كل عمل، وأمر طبيعي ما دمت قد عملت الخير وليس الله في بالك ماذا تنتظر أن يعطيك الله؟ عملت للإنسانية أعطتك الإنسانية، عملت للمجتمع أعطاك المجتمع، صنعوا لك تماثيل، كتبوا فيك الجرائد، قالوا فيك شعر، عملوا فيك كل حاجة وادوك نصيبك، ما حدش نفذك في حاجة. لكن لو كان الله في بالك جئت يوم القيامة فوجدت هذا الله من دون ذكر الخير الذي
قدمته. قل انفقوا طوعا او كرها. الطوع الشيء الطوع هو الفعل تقبل عليه بارادتك بدون حامل عليه او مكره. حاجه عملتها كده طبعا، بس فرق بين طوع وطوع. وكرها او كرها الفعل الذي تقبل عليه لا بارادتك ولكن بحمل غيرك يحكي عليك انت تعمله. والافعال كلها اما تكون بالطبيعيه وبالاراده واما تكون بالاكراه. لو قال انفقوا طاعه لو قال انفقوا طاعه ما كانتش تيجي فلن تقبل منكم، لان ما دام طاعه والطاعه معناها انصياع عابد لامر معبود. انما طبعا دي مساله عندك انت، انا عملتها طائع من عندك واحوالهم كانت كذلك. يجوا يقدموا مثلا الجهاد اولاده، يقدموا مثلا الجهاد اولادهم يقدموها طائعين. ليه يقدموها طائعين؟ من نفسهم طائعين لنفسهم. يقول له انهم كانوا يستترون بها حتى لا يفتضح نفاقهم. ويروح يصلي في اول الصلاه وفي اول الصفوف بيعملها ايه؟ وبيعملها طوع. محدش يسكت يغلط على صلي في اول صف، انما بيعملها طوع ايه؟ يغلط بيعملها ايه؟ انما مش طاعه. ايه الفرق بين الاثنين؟ ان الطاعه طاعه عابد ليه؟ معبود، انما الطاعه يبقى طاعتك لنفسك انت، طاعتك لنفسك. قل انفقوا طوعا او كرها. هل امروا بالانفاق؟ طب ده مش هيتقبل منهم انفقوا ليه؟ أما ده مش امر، ده تهديد وتصوير. زي يقول اصبروا او لا تصبروا، يعني الامر ايه؟ الامر صبر. وزي ما يهدد يقول اعملوا ما شئتم. هو اذا كان اعملوا ما شئتم ده امر، كان لو عملوا معصيه وشاءوا يبقى داخلين في الطاعه ولا مش داخلين في الطاعه؟ يبقى ده اسمه ايه؟ تهديدي. يبقى هنا الانفقوا مش امر على ان ينفقوا ولكنها تسويه. اصبروا او لا، يعني لن يجديكم شيء. انفقتم طبعا او انفقتم ايه؟ انفقتم كرها. وكلمه كرها يبقى في القران مثلا في سوره النساء، في سوره التوبه، في سوره الاحقاف، في سوره الفتح. كرها مره وكرها مره. بعض القراء قرأها في القران جميعا كرها بفتح الكاف، وبعضهم قرأها في البعض كرها وفي البعض ايه؟ كرها. ايه الحكايه دي؟ قال لك لان بعضهم قال كرها وكرها بمعنى واحد. يقول له مش بمعنى واحد، لان مثلا المراه اللي هي حملته ووضعت، حملته ايه؟ كرها ووضعته كرها. طب الكرها يعني اكراه؟ يقول لك ده مشقه. يبقى اذا الكره المشقه عمل بايه؟ المشقه، والكره عمل باكراه الايه؟ باكراه البيض عشان يخلص من الايه؟ العمل. بعض بقى الناس بيفهم قال لك برضه هي المراه ما لهاش علاج في ان تحمل ولا ان تضع. هي المراه تقعد كده تقول انا هحمل ازاي؟ ده حاجه غصب عنها جايه كده ولا مش داخل فيها، لان دي عمليه في الراجل لوحده. طيب لما بتولد بتيجي تقول ساعات المرأة عشان أولد، يبقى الأمر خارج عن ايه؟ عن ارادتها. يبقى لكن كانوا يقولون معنى واحد، ولكن الذين نطقوا قالوا الكره بالضم ما فيه مشقه والكره ما فيه اكراه للغير. انفقوا طوعا او كرها لن يتقبل منكم. هي لن يقبل ولم يعمل فرق بين ان يقبل منكم وبين لن يتقبل منكم. أو أنك لا أن يدفع الزكاة والرسول يقبلها منه، إلا أن يكون الرسول قد جعل عدم قبولها أذبا زي ثعلبة. ومنهم من عهد الله أن آتانا من فضله لأصدقن وأمرت من أبدال من فضل فبخل، وبعدين يروح للنبي يقول لا دي اسمها لم يقبلها. لكن في المنافقين كان بيحمل الزكاة ولا لا؟ بيقبل حي كان يطردهم من الصلاة ما بيطردهمش من الصلاة ويجيبوا الزكاة يدفعوه. إذا دي قبل ولا ما قبلش؟ يبقى إذا الكلام في أن يتقبل، في أن كل عمل يقبل من فعاله بعد ذلك لأن كنترول تابع لأعمال دنيوية، وبعدين ربنا يتقبل ولا ما يتقبل من موضوع آخر. إنما يقبل الرسول ولا لا؟ يبقى الكلام في أن يقبل ولا يتقبل؟ يتقبل ويتقبل منكم. ليه؟ إنكم كنتم قوما فاسقين. يبقى سبب عدم التقبل أنهم كانوا
البلح لما ترطب تقوم الرطبه تطلع من ايه؟ من القشر وقالوا فسقط الرطبه. طب ليه الحكايه بتاعته؟ ايه؟ خدوا الفسق منها ليه؟ قال لك لان الدين سياج يمنع الانسان من ان يخرج على حدود الله، والقشره برضه سياج. فلما واحد يخرج عن القشره دي معموله سياج يبقى اسم فايد. واحنا قلنا كل المعاني في التكليف الشرعي اخذت من المعاني الحسيه، اخذت من المعاني. طيب الفاسق يبقى فسق في اي امر، بيرابي بيشرب خمر وعامل عمليه زنا ومجرمه في مثلا وبياخد عقوبتها، يبقى لما تقام الزكاه بتاعتك ما تنفعش ان شربت خمر. ومعناها كده لم تقبل النفقه لا طوعا ولا كرها ولم تتقبل لانهم كانوا فاسقين. يبقى ما دام كانوا يكونوا فاسقين اللي خلى الطاعه بتاعتهم البر بتاعهم ما يقبلش. يقول له هو اذا كان واحد بيشرب خمر وبعدين بيزكي عماله يقول له الزكاه دي ما تقبلش منك لانك لا يقبل، ما فيش حاجه تقول على حاجه، له ثواب هذه وعليه عقابه. يبقى هذا الفسق مش هو الفسق الخروج على الطاعه او مطلق الطاعه، هذا الفسق اعتابي، فسق خصوصي، يعني في فسق عام وهو ان يخرج الانسان في مجرد التكليف. انما الفسق الكبير بقى انه هو يكفر، ولذلك هيجي الايه الثانيه ايه؟ يبين لنا انكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله. يبقى حدد الايه؟ حدد الفسق. يبقى الفسق نوعين، واحد يجي يقول لك انت ما تزكيش صلاتك ما تنفع، وانا ما عملتش كده حاجتك ما ينفع. لا، يقول له طب استنى، هي الكلمه سليمه ايمان بالله وايمان بالرسول تصديق، يبقى اللي يعمل دي ياخد ثواب، اللي ما عملش ياخد ايه؟ ياخد عقوبه. والا فانا اجمعهم على الرجل كل الشرور المفروض يبقى عنده شر واحد، ونخلي المجتمع يشقى بكل الشرور، نقول له لا ما دام عندك خصله خير يا شيخ ايه؟ اعملها. وبعدين الثانيه دي تبقى عليك عقاب فيها. وما منعهم ان تقبل منهم نفقتهم تعليل للامر، قل انفقوا طوعا او كرها لن يتقبل منكم. امر الله ان يؤتي في الايه الثانيه حيثيه الكلام الاول. ما منعهم ان تقبل نفقتهم. ايه اللي منعهم؟ وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله. يبقى حددت الفسق على انه في عموم الفسق ولا في خصوص الفسق هو الكفر، في خصوص الفسق ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالى ولا ينفقون الا وهم كارهون. ثلاث اشياء منعت ان يتقبل منهم. هنا كلمه منع، وما اللي منعهم ان تقبل منهم ما هو المنع؟ المنع رد الفعل الى ما ينقضه او ينافيه. واحد يريد ان يقوم تقول انت تعمل ايه؟ ردت الفعل وردت القيام الى ما ينقض القيام هو الايه؟ القعود او ينافيه. يبقى الكلام عندنا المنع هو رد الفعل الى ايه؟ ما ينقضه او ينافيه. واحد عايز يضرب واحد تقوم انت تخش ايده، يبقى منعت عنه الفعل ان يصيبه الضرب. منعتك من ان يضربك زيد، تبقى انت عملت فيه ايه؟ انت منعته من الفعل ولا منعت غيره من انه يفعل به. يبقى المنع مرات ياتي للفعل وياتي للمفعول. منعتك ان تضرب زيدا، منعتك وربطت فعلا انت بالضرب فربطت يدك عن ضربه، يبقى المنع وقع عليك انت ما خلتكش تضرب. انما لما تقول منعت فلانا ان يضربك او منعتك ان يضربك فلان، تبقى انت منعت مين؟ منعت واحد. ايه الموجود عندنا من اي لون؟ ما منعهم ان ايه؟ ان تقبل نفقتهم من الخير بقى. يبقى منعهم من فعل غير الواقعين الواقعين عليهم. هذا المنع بقى، كلمه منع دي هي فلسفه الحياه كلها. كل فلسفه الحياه قائمة على المنع، هي رد الفعل ورد الفعل. لما تمسكها في الإنسان، تمسكها في الزمان، تمسكها في المكان، تمسكها في
ماشي عليها وهي مين؟ النفس. النفس بتاخد ايه؟ شهيق. انما نعطش الشيء لازم تطلعه تختلف وتموت. يبقى لازم فعل ايه؟ رد فعل. خلاص؟ طيب انت كتبت الشريك في نفسك ولا خرجتوش؟ لازم تمنعه ان يستمر. الله لازم كده. المنع فيه قال لك العالم كله، مجتمع العالم او حركه العالم كله مبني على كلمه المنع دي، ويرد الفعل الى ما ينقضه او ايه؟ او ينفيه. ازاي بقى؟ افرض انك انت راجل ولد شتمك وبعد ذلك اردت ان تضربه، فجه واحد مسك ايدك قال لك يا شيخ هتضربني ايدي ولا ايه يا اخوه ولا بتاع يضربك على مين انت؟ يبقى اذا الذي منع الفعل هو ايه؟ خوف رد الفعل اللي هيجي ينقض او ايه؟ العالم كله. كيف يعيش العالم في سلام؟ قال لك من خوف رد الفعل او من المنع دي. ده قوي وده قوي، ده خايف من دي وده ايه؟ خايف من دي. لو ما فيش خوف من رد الفعل ايه اللي يحصل؟ كان اللي عنده قوه يفتك بالضعيف. فانا اللي عندنا معسكرين في العالم، معسكر الاول مثلا نفسي معسكر التنميه الامريكاني مخلي على الجيش بس في حرب بلد مش حرب ساخنه. ايه اللي بتقول ايه؟ مع ان العداوه مستحيله بين النظم هنا والنظم ايه؟ هناك ورفضت الاستيلاء على موجود اسباب الدوله الخليفيه من حاجه التانيه ايه؟ يرد على المنع ولا عامل ايه؟ وايضا عمليه المنع للحفظ على توازن الساكن في الكون بعمليه المنع ورد الفعل، حفظ حركه الكون وحركه الانسان وحفظ الساكن ايضا في الكون. يعني الكون متحرك ساكن، فالمتحركين اللي احنا بنتحرك والمجتمعات بتتحرك وطبعا ودي بترد بيه وخايف رد الفعل اللي ماشي العالم ايه؟ في سلام. طب وفي الساكن انا برضه الساكن كده العماره الشاهقه اللي مخليها ساكنه ايه؟ اللي هو رد الفعل ده ازاي؟ قام قال لك هنا هوا وهنا هوا، الضغط هنا زي الضغط هنا زي الضغط هنا زي الضغط هنا، فهي ثابته 24 ضغط. بالك لو هوا جه من ناحيه وناحيه ثانيه من الهوا ما فيش رد ليه؟ كانت اتحطمت. بدليل ان لما نفرغ الهوا من حاجه نقوم بعدين كده تتحطم بقى. اذا اللي ماسك الساعد الفعل ورد الفعل، واللي ماسك المتحرك الفعل ورد الفعل، واللي ماسك الحي الفعل ورد الايه؟ ورد الفعل. بس رد الفعل بقى ده الفعل الواقع منك او الفعل الواقع او الفعل الواقع عليك. وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالى. كفروا قدموا ولا اشهد ان لا اله الا الله وانا من منافقين ازاي؟ ام قال لك فيه فرق بين قول الانسان وتصديق الجمال. الإمام محل اللسان ولا محل القلب؟ الإمام محل القلب. ولذلك عامل الله المنافقين بمنطقية معاملتهم لدين الله. ليه؟ لأنهم كما بين لسان يشهد وقلب منكر. فقال لهم اللسان اللي يشهد ده هنديله حقه، مش هنتعرض لكم ولا نمسككم ولا نقتلكم ولا حاجه، هنديكم حقوق زينا تمام. ليه؟ احترام لمين؟ كلمه لا اله الا الله دي. لكن بطيء وحش او احنا هيبقى بطيء وحش معاكم، يبقى ظاهركم يعني عندكم ظاهر وتاخدوا منا حقوق المسلم اللي عايش في البيئه مسلمه وكل حاجه، لكن الباطن ممكن شويه نقول في الباطن نعمل ايه؟ برضه نبقى نديكم زي ما نديكوش ولا على حاجه ابدا. يبقى الايمان منطقي مع ولا لا؟ الايمان منطقي اعطى ظاهرا فاعطاه الله حقوقا ظاهره، ولم يعطي باطنا فلم يعطيه الله غالبا من ثوابه وغالبا من ايه؟ من جنته. ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالى. الله لا ياتون الصلاه الا وهم كسالى. طب الكسل ده تراخي عن اداء المهمه. طب دي لازم حاجه تشوفها. يبقى اذا الانسان المعنى يكون متسكن لمين؟ للصلاه. طب اذا كانوا متساكنين ونحن وراء يبقى لما ما نقدرش يعملوا ايه؟ ما بيحصلوش خالص.
ليس برضه سلوكه متناقض، عايز يصلي وعايز ايه؟ وعايز برضه ازدواج. ولا ينفقون الا وهم كارهون. ليه؟ لان النفقه ما هي النفقه؟ النفقه هي بذل ما عندك من فضل ما اعطاك الله، مالا، علما، جاء، قوه، صحه، اي حاجه. شوف النعمه الفضل اللي عندك مطلوب. ليه؟ اما لك الذي تصنع التوازن في المجتمع. ازاي؟ اما لك المجتمع فيه اعراض كتير، في واحد قوي، واحد ضعيف، واحد صحيح، واحد مريض، واحد قادر، واحد عاجز. لو ان كل واحد فعل في الحركه على قدر حاجته، يعني عمل حركه على قد ايه؟ حرك نفسه. طب واللي مش قادر يتحرك ده يعمل ايه؟ يبقى لازم يوجد ان تعمل على قدر طاقتك لا على قدر حاجتك، ثم تاخذ حاجتك من ثمره طاقتك والباقي العلمين ومن لا يقدر. الله لازم يبقى عندك توازن في الايه؟ في المجتمع. ودي هي التامين للقادر والتامين للصحيح والتامين للغني، بمعنى انك في مجتمع متضامن متكافل، فاياك ان تشغل بها، لانك ان عجزت عن الحركه تموت جوعا. لان المجتمع يدي الفقير، لما تبقى فقير يبقى يعني الوقت ايه؟ يوم يدخل المجتمع بقلب ايه؟ ولا يقعدش يخاف من الاخلاص ولا يكافئ الناس عيالته. لا، انت في مجتمع متكافل، وما دام انت في مجتمع متكافل يبقى ما ناخذ منك وانت غني نعطيك مثله وانت ايه؟ يبقى امنا ايه؟ امنا حالته. ولذلك سوق النافقه. سوق نافقه يعني ايه؟ نافقه يعني السلع اللي فيها كلها خلصت. السلع لما السلع اللي فيها تخلص كلها خرجت من بائعها الى المشتري، وحققت للمشتري والبائع اغراضه ولا لا؟ اللي عايز يبيع بيع واللي عايز يشتري يبقى عمل حركه ايه؟ تكافؤ في المجتمع. أم قال لك أهو أنت الأعمال دي لما تنفق زي ما تروح السوق بسلعة وتبيعها، وتبيعها وتاخد ايه؟ البائع كان زمان بمبادلات سلعية، يعني ما كانش فيه نقد. يعني انت عايز تشتري بر منطقة على متمر، يعني مثلا مش عارف بر، يعني سلع بسلع متقابلات، يبقى كل واحد بيع ايه؟ وشايف كل واحد. وبعدين لما طلع النقد بقى، يا اصل احنا نبيع باسماء، الاسماء النقد بيجيب كل ايه؟ كل حاجه. يبقى انت مثلا انت عايز قوه حياتك، تبقى هتبيع، عايز اجيب بر يجيب بر، عايز يجيب تفاح يجيب تفاح، عايز يجيب لبن يجيب لبن، مش عارف ايه. فلما تنفق السلعه كلها تعود عليك بالاسماء التي تاتي بها بكل السلع. تبيع سلعه واحده تقوم تجيب لك ايه؟ ياتي لك بكل ايه؟ فالذي ينفق ماله ويقدمه عند الله يقدم حاجه بيجيب كل حاجه. بعد ذلك أراد الحق الأول أي أن استمرار عذابهم في الدنيا وفي الآخرة، ولا ينفعهم أن أنفقوا طوعا أو كرها. طيب وبعد التربية دي بس كل مسألة قال لك بعضهم يبقى عنده مال وعنده أولاد، قال اوعى الحتة دي تقول وتقول أبديا نقضت إنهم في عذاب. أنت بتقول هم هيبقوا عذاب في الآخرة وعذاب في إيه؟ في الدنيا. اوعى تشوف عندهم أولاد ومن كده وتقول دي كانت القضية. ده الأموال والأولاد دي معمولة للتعذيب أيضا. الله مسألة مخالفة للقدر. قال المال والبنون في زينة الحياة الدنيا. قال لك كمل بقى. قال والباقيات الصالحات خير. طب المال والبنون قال لك المال والبنون إنما أموالكم وأولادكم فتنة. طب تعجبك لا تعجبك. هذا خطاب من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي ضمنه وفي طبيعه خطاب جميع فإياكم أن تروا واحدا من هؤلاء عنده مال وأولاده تقول ربنا كل عايز تنال من العذاب في الدنيا والآخرة، وإزاي يتعبد من الكلام ده؟ قال لك اوعى تعملوا. ما هو التعبد هو ايه؟ التعبد هو استحسان شيء وجعل الخير فيه ودون غيره. عجبت من شيء معناها انك ايه؟ واستحسنته وبقى كويس. اما انك لو نظرت الى الاموال والاولاد وكل حطام الدنيا يبقى لا يستحق ان تعجب به. قال
هذه من الأمر. إنما العجب من إيه؟ العجب من شيء تطلب ألا يفوت. إنما العجب من شيء ممكن يبقى يضيع. أما لك هو ده غلط. قال لك إيه؟ قال لك لأن أول حاجة في تعظيم الناس بالأولاد والأموال، أول حاجة أنهم يفتنون بها. يفتنون بها أي يلتفتون إلى النعمة فيها، والتفاتهم إلى النعمة فيها يلهيهم عن تلفتهم إلى المنعم. أول حاجة. وما دام ما التفتوش إلى المنعم يجي إيه؟ ما يسكنوش. وما دام ما يسكنوش يقولوا الهم. يبقى أدي أول إيه؟ أدي أول مرحلة في الإيه؟ في الفتنة. يبقى عذاب ولا مش عذاب؟ بعد ذلك يقول لك النعمة بالأموال أو الأولاد في الدنيا تخاف إنك أنت تسيبها إن لم يكن لك مطمع فيما عند الله من الآخرة. يبقى تخاف لا تسيبها، يعني ما فيش مطعم عليه. ولما يكونش باليوم الآخر تبقى الدنيا هي كل زمن ولا لا؟ الدنيا كل زمن. فإن فتوا بنعمة الأولاد يزعل، وإن فتوا يزعل. لكن لو أنه مؤمن بيوم الآخر والجزاء والباقيات الصالحات وإن فاتت بهذه ففي الله يعوض عن كل فائت. هو يزعل شامل الله. إذا الحق سبحانه وتعالى يريد أن يمنع أي فتنة في النعمة عن الأموال والأولاد.